السلام عليكم خوتنا، ان شاء الله تكونوا بخير على خير. خوتي، جيناكم فيديو جديد. خوتي، غدوه ال match la finale. خوتي، غدوه نهائي Champions League، نهائي كاس رابطه ابطال اوروبا، اجمل نهائي واروع نهائي واحسن نهائي واغلى نهائي. خوتي، شكون فيه؟ خوتي، على بالي الشعب الجزائري، معظم الشعب الجزائري راه يتساءل est-ce que رياض محرز اساسي ولا لا لا، est-ce que راح يلعب بعض الدقائق ولا لا لا. هذا واش يهمنا حنايا، واش راح يهمنا في السيتي ضد الانتر. راح يهمنا est-ce que رياض محرز راح يكون اساسي ولا est-ce que رياض محرز راح يعطي له بعض الدقائق يلعب فيهم ولا ما راحش يعطي له بعض الدقائق. هذا سؤال صعيب خاوتي، parce que غوارديولا impossible impossible تقدر تعرف واش يخمم. هذه هي، الله غالب، هو هكذا داير، impossible تعرف واش راح يخمم. واغلب الظن، وحنا كيما حنا نقولوا، كاع الترشيحات راح تقول باللي راح يدخل نفس التشكيلة اللي لعب بها الربع النهائي ولعب بها نصف النهائي، يعني يدخل بسيلفا على droite ورياض محرز يريح في الاحتياط، الا اذا خاوتي، الا اذا، وما تقولوش باللي الانتر، ملي الانتر راهي لغة مزائغه كيما يقولوا، ما تقوليش الانتر باللي راهي سهلة خاوتي. لا، الانتر يعتمدوا على les contre-attaques، صح l'attaque تاعهم شوية ناقص، mais la défense والوسط خاوتي قوة قوة قوه. كذب عليك اللي يقول لك زعما الانتر، السيتي راح تضرب الانتر ب4 ولا 5 ولا كيما دارت مع الريال. الريال الغلطة تاعها انه فتحوا اللعب ولعبوا بالون. الريال هذا هو، هما يلعبوا بالون، ولكن الانتر طاليان خوتي. الناس كاع شكون اللي ما يعرفش الدفاع الايطالي؟ الدفاع الايطالي هكذا خوتي، هذه هي. رغم ان الانتر عندها انا الوسط تاعها قوي وعندها ال défense تاعها قوي، bon l'attaque شوية هما يعتمدوا اصلا défense يطلعوا خطره ولا زوج يماركيو لك هدف، السلام عليكم، رجعوا l'arrière. اما السيتي اللي يعتمدوا على تمرير الكرات، العب تجيب رجع من هي، لعب من هي، هكذا يحوسوا على الثغرات هذيك، على الثغرات، ولاو يحوسوا على كيفاش يوصلوا الكره لهالاند في احسن الظروف وين يقدر يسجل. على بالكم باللي هالاند تجيه بالون ما يراطيش، في اي وضعية يسيي كيفاش يجيب الهدف تاعو. فهمتوا خوتي؟ ما تنساوش باللي غوندوكان خوتي راه في يمر باحسن ايام تاعو، راه يسجل sans pitié. دي بروين ولا كان في نهارو راح يمد لك تمريرات سحريه مليمتريه خوتي، تما راهي حاجة كبيرة. راح مقابله راح تكون مقابله تكتيكية بزاف بزاف بزاف. كاينه حاجة خوتي انا اللي راني نشوف فيها، السيتي واذا طولوا ما سجلوش راح تكون لهم مشكلة كبيرة moralement خاوتي، moralement. وزيد الانتر، اللاعبين تاع الانتر راح يزيد في الثقة تاعهم، راح الثقة تاعهم تزيد تقوى بزاف. هذا هو شلت كيما حنا نقولوا المشكل، ماشي مشكل، كيفاش نقول لك، شلت هذه هي، ما عرفت كيفاش الكلمة اللي نوصلها لكم، ما عرفتهاش. لازم السيتي اذا حبوا يكملوا يفوتوا الماتش كيما يحبوا، parce que كاع اغلب الظن ولا اغلب الترشيحات راح تقول باللي السيتي هذا العام تاع السيتي هذه راح تفوت، راح تدي la coupe هكذا. ولكن ما ننساوش بلي الانتر عندها كلمتها، والانتر هي عندها من قبل خبره في الكؤوس الاوروبية هذه، هي عندها خبره، عندها لاعبين ذو خبره كيف كيف، يتسمى مانيش راح تكون سهلة للسيتي. وانا اغلب الظن تاعي واذا فاتت نص ساعة ولا حتى الشوط الاول وما سجلتش السيتي، الشوط الثاني راح يكون صعيب بزاف بزاف عليها. الانتر، اللاعبين تاع الانتر راح يديروا ثقة كبيرة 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 في رواحهم، وخاصة في الدفاع. انا قلت لكم الدفاع، انا راني شاك هكذايا دفاعيا الانتر هذه راح تلعب دفاع 100%، تطلع خطره زوج ثلاثة تسجل لك هدف، السلام عليكم، تغلق لك اللعب، ما تامنش خويا. هذه هي، هذا هو، هذا الماتش راح يكون هكذا والله اعلم خوتي. دوك رياض محرز، كاع الهضرة كاع على رياض محرز، الهضرة كاع على رياض محرز، est-ce que يلعب ما يلعبش. حنا نتمناو خاوتي، نتمناو يفوز بها ويلعب يدي بعض الدقائق، لانه كان في 10 دقائق الاخيرة، يا لو كان 10 دقائق الاخيرة يحس باللي ما حبيناش نشوفوا رياض محرز كيما الماتش اللي فات، كيما la finale تاع كاس انجلترا هذيك وين شفتو رياض الناس قاعد تحتفل ورياض جبد روحو، شفتي غيظك العبد هذاك يغيظك هكذا. خاوتي، حنا ماذا بينا نشوفوا رياض محرز يشارك ولو 10 دقائق، 10 دقائق. 5 دقائق سيدي يشارك معاهم في المقابله، يشارك في المقابلة هي لو كان 10 دقائق وما كي يحتفلوا ان شاء الله بربي، ان شاء الله بربي يحتفل معاهم رياض. هكذا تشوف رياض راح دا la coupe، راح ماشي عارف يضحك فرحان، وهذه هي اللي راه يضرب عليها محرز في السيتي. ان شاء الله ينالها وخلاص، ان شاء الله ينالها. هكذا خاوتي، المقابلة ماهيش سهلة على السيتي. كاين بزاف اللي يقول لك باللي السيتي راح تضرب الانتر بزاف. الانتر ماهيش سهلة والمقابلة ماهيش سهلة على السيتي خاوتي. المقابلة راح تكون صعيبة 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 بزاف، وكيما قلت لكم الانتر ماهوش راح يقبل اللعب وماهوش راح يلعب. الانتر يجي يريح l'arrière ويخلي السيتي تاخذ المبادرة كيما تحب، ولكن احذر احذر يا سيتي، احذري احذري الهجمات المعاكسه، احذري الهجمات المعاكسه. هكذا خاوتي، ما نطولوش عليكم. احنا ان شاء الله نقولوا ان شاء الله بربي يديها رياض محرز، يرفدها رياض محرز، ام راح يكون ان شاء الله احسن لاعب في افريقيا هذا العام. هكذا خاوتي، ما نطولوش عليكم، نقول لكم تهلاو في روحكم بزاف بزاف بزاف. تحية الجزائر والسلام عليكم.